ويا ابو عزف اللي يعجب كل الفنانين، وخي يقول للشعراوي هالقدرة منين. ويا ابو عزف اللي يعجب كل الفنانين، خي الشعراوي يقول لي هالقدرة منين. عزفك وقف دماغ وخلاها العين تذرف دمع نساني حتى الخلان. بلا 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 عليها كل الهلا بالغالة جاني زعلان، والله يعين العقيدي على هالخوان. يعني الشيخ ابو باسم ابو احمد، يعني ابو فروحه الحبنديه العقيدات ابرز يا بي يا ول. ازمر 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 عليهم، ازمر ازمر واشعل الجو. الله عليك يا الراوس، الله الله الله. ازمر يا الشراب ازمر. ها ها. ورد ورد ورد. انتي غيارة وتدريني ما اغار، وانتي جبلتنا وبلا جكتور الدار. يعني طباخنا الطبابيق ابو زمن ارفع ايدك يا ابو زمن، ارفع راسك يا ابو زمن، يا ابو الطبابيق يا الطبابيق. ها امزعوا علينا يا فتح العامري. ها ها جاك ابو زمن. الطبابيق الطبابيق، يعني الشيف الشيف الشيف. وين المصور؟ عالشيف عالشيف، يعني ابو زمن عالشيف، يعني الطباخ. ها يعني ها ولير ولير ولير. ها كل الهلا بالغالة جاني ملايم، قاعد نهود مثل استيكانات الجاي. يعني ابو كرم السبعاوي، يعني ابو كرم السبعاوي، يعني السبعاويين، يعني العريس، يعني لها الهاولير هاولير يا الطباخ يا الطباخ. اها ويا بنيات وجواني امن باشا، تريدين بزي الكردي لو دشداشه. ها ها يعني بس ابو حمدان، ابو حمدان، يعني ابو زهراء الحمداني، ابو زهراء. ها ويا بنيات وجواني امن باشا، تريدين بزي الكردي لو دشداش. يا العريس يا العريس، امزعوا على العريس، امزعوا على محمد رسول. هاي العريس. ها بلا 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 بلا. ها ها ها. بلا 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 بلا. ها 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 ها. يعني هاي المردودة واحلى خمسة محروقة. يعني قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، يابا قوم صالح العلي. احلى اخوتي يعني مصطفى، احلى مصطفى، احلى ليث، يعني قوم صالح العلي، يعني قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، يعني ابو ليث واقطع بالقطاعة. ها على طولك يا فلانة يلوق مجند، واللي من احترفت عالينا يا محمد. على طولك يا فلانة يلوق مجند، واللي من احترفت عالينا يا محمد. تسوى ملك الجزيرة وحلال النادي، ومن صندوق الحكومة تقرا القفليا. بلا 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 بلا. على قول الشايبنا ويا حبايب، لا تنطون بنيتكم جوا الشايب. يعني احمد العامري واسعد يا يابا، اقطع بالقطعه واقطع بس احمد العامري ابو عامر. صارت صوتي ما فكرت بعشرتكم، والليالي ضرتني ما ضرتكم. احلى تحية، مليار تحية لعيون الحمنديه العبيدات ابو بسام الحمندي وصاروا الدلة. شايل يا ابو زينب، وين ابو زينب اليوم؟ مو هنا مو هنا. يعني من العريس الحضور جميعا، يعني كل الحضور. حي ولد عمي يعني علي العقيدي، قتيبة العقيدي، شباب القصر، يعني الراووس، يعني كله ابو صداد الغالي، ابو خزاز الغالي وعراس، يعني ابو خزاز، شباب القصر، العقيدات وبس العقيدات. ولا يابا هاي المردوده واسرع من الطلقة والباروده. ابو حمدان والحياليين والنعام وكل العشاير الهيبة جحيش، كل العشاير وميت الهلا. ها ها جل جلال الباري يا سلامه، وضاع الشك في ذا الحسرة والندامه. جل جلال الباري رب الغيوم، فلانا قمر ولا الباقي كلها نجوم. يا اهل الجرية ترى عشير مهدوم، عند الوحش بجادينا وسجن وعدام. بلا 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 ها هلا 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 هلا. اسمك عمشة ولايق عالية جلم الفاع، ومن شوف صدقيني والله ما بشبع. اسمك عمشة ولايق عالية جلم الفاع، ومن شوف صدقيني والله ما بشبع. انت الرواية القلب من غرامك، بنظرة عينك عالية انا ومسلامك. حبيبي لوي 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 شوف. وجل جلال الباري رب الغيوم، فلانا قمر ولا الباقي كلها نجوم. الراوس عليك الله عليك. ها ها ولا عليك. اشعل الجو يا احمد الشرابي. ها انا يا احمد الهيبة تنشد عني، بيتي بالانتصار بشارع فني. محمود وصار تدلل. انا يا احمد الهيبة تنشد عني، بيتي بالانتصار بشارع فني. وانت يهت العنوان ان انشد عني انشد قتيبة عقيد بذاك الدكان. هلا هلا هلا. واسمك عمشة ولايق عالية جلم الفاع، ومن شوف صدقيني والله ما بشبع. اسمك عمشة ولايق عالية جلم الفاع، ومن شوف صدقيني والله ما بشبع. وعلى هالحكي الجديد وقلنا له شبيج، ومبتليه بواحد عكره رجلي نديج. علاوي العجوز المكارة صيح فادي، ولما تسمع بجيزة شط الوادي. وما قلت لك جوزها يا حمادي، وطلج عليها شايب بنص الليل. ها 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 اوالي على العجز يابا. العجوز المكارة ساق اللقلاق، ويا بش عليها خشم مثل المطبق. العجوز المكارة ساق اللقلاق، ويا بش عليها خشم مثل المطبق. وكل لها بالعجز والجناين، وبكل كونه ما تعرف من هالفاين. الراوس ابو كرم ابراهيم العطية، ابراهيم ابو كرم، حي الراوس ابو كرم. اول علامر علامر، ها احلى تحية. يعني العصايب العصايب ابو حسن، يعني ابو حسن العصايب ابو حسن وابو كرم، يعني ابو حسن زلم العصايب ابو كرم. وينك يا ابو كرم؟ الحق علينا نفسح. ها يعني العصايب العصايب، هلا هلا. ها لمار قلبني زماني لامر، لمار دمرني زماني لامر، وجه تريد وبجر يا ما يذكر. يابا هدي العازف هدي علي عقيدات، يعني السبعاوين، بس السبعاوين، بس السبعاوين، يعني ابو خزاد، يعني ابو كرم، يعني بس ابو كرم. يابا شرفتنا يا ابو كرم، حلوين. ها يابا الخديد الوردين الجنة، داد الجنة ولا جنة، عجوز ما ترضى بشغل الجنة. يابا ابو ليث، بس ابو ليث، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، يعني ابو سوسو، بس ابو سوسو، يعني بيت صالح العلي، بيت صالح العلي، ابو حسن العصايب، العصايب ابو حسن، ابو حميد، يعني بس ابو حميد، يعني اخويا مصطفى، قوم صالح العلي، يعني قوم صالح العلي، يعني قوم صالح العلي، يعني قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، اقطع بالقطاعه، قوم صالح العلي، ابو ليث، يعني بس ابو ليث، بس ابو ليث، بس ابو ليث، بس ابو ليث. والعصايب حمود الخيري، احمد الرسليه، احلى العصايب، بس العصايب، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، قوم صالح العلي، خير محمد الصالح، بس العصايب حمود الخيري، واقطع بالقطاعه. وها ها اوالي علي قتيبة. وخوالج حيش وينهم؟ يونس يابا. يعني. جحيش مليار تحية، احلى تحية، احلى عشرة محروقة من يونس هوالي. يعني المستشفى الرشيدية، النبراس النبراس. يابا الخديد الورد الشيالة الشيالة الشيالة، باكر عربنا من الصبح شيالة. عبد الله يابا الخديد الورد الشيالة الشيالة الشيالة، باكر عربنا من الصبح شيالة. متكاونة الطاق والشيالة، والزيلف ما بين التراج محير، والزيلف ما بين التراج محير. يعني الشيخ ابو زاهد، الشيخ ابو زاهد، يعني ابو نور، يعني استاذ هاشم، استاذ هاشم، يعني الدكتور فعي، الدكتور فعي، الشيخ ابو زاهد، يعني القصر وزلم القصر، ولد القاتي، ولد القاتي، القاسي، كابتن علي، كابتن رسول، ها ها. يابا اقول لك جديدة، اسمع اليوم عرقي عرقي اليوم يابا، الرش برقي على عقيدات، يقول لك كيا كيا برقي برقي يابا اليوم الرشبة. اسمع اسمع يا مؤيد العبد الله، هذا جديد جديد، يعني هذا مؤيد العبد الله. اسمع اليوم صارت برقي، راح قفز الارنب ابويا، يعني الهيبة الهيب ها من حمود البسام، يعني ستار الهيبي، وعلى عناد ابو الارنب. اسمع يا ستار، يا احمد الجمهوري، اليوم الرش برقي برقي على 500، على 500 الكيلو يابا. يعني الوسام، يعني عالسكين، يقول لك عالسكين يابا، الشرط وعالسكين الدبشه ها. يعني ابراهيم الذنون، ابراهيم الذنون، خال ابو ايمان، خال ابو ايمان، ابو ناس، خال يحيى صار، قوم. السادة الحياليين وينهم؟ زيد الحيالي، افزعوا علينا.